السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. كالعادة نديرو لكم فيديو على ال tapis هذايا solde، tapis cuisine solde 3 pièces في les couleurs كيما راكم تشوفوا، 3 pièces solde هذايا. نسيم هاك تشوف دقيقة خويا. Bon، في les couleurs هذايا راهو solde 65,000 ياك، 65,000 3 pièces، 65,000 3 pièces solde. مرحبا بكم. نذكركم عنوان المحل: بليده ولاد عايش، حي الجواجله، في ظهر البوسطه، في ظهر البريد. Bon، هذا يا راهو solde 65,000. Les couleurs تاعو كامل شابين، les couleurs كامل شابين. Tapis تاع دراري كاين، جيبو جيبو نعطولهم فاهم كيف كيف. Bon، هام les couleurs تاوعو 3 pièces، 3 pièces 65,000. جاي جلد من تحت، ها qualité شابه بزاف، qualité ما شاء الله. عطينا les couleurs 65,000 3 pièces. مرحبا بكم. نذكركم توقيت العمل كالعادة 7، 7:30 حتى العشاء. عنوان المحل بليدة ولاد يعيش، حي الجواجلة، في ظهر البوسطة، في ظهر البريد. مرحبا بكم، profitez منه. 65,000 راهو بسومة ما شاء الله، راهو بسومة ما شاء الله. صح، زيد اعطيهم les couleurs خير الدين، كمل كملهم les couleurs. فيه بزاف les couleurs، فيه بزاف الالوان. ها هو هذا ثاني شباب، 65,000 trois pièces. صح، اعطينا دخلنا كيف كيف tapis تاع دراري، tapis تاع دراري. افتح خير الدين، افتح tapis تاع دراري كيف كيف شباب. فيه les couleurs هذايا، فيه les couleurs وسومه شابه، qualité ما شاء الله. صح، وهذا يشبه بزاف تاع دراري. السومه 170,000، 170,000، 170,000. فيه les couleurs. المهم حنا نفتحو لكم واش ننجمو، نتوما كي تجيو خيروا les couleurs. هاتو خير ديه 170,000 antidérapant، حاجة في الشباب، حاجة في الشباب تاع دراري. هذايا سلعة شابة بزاف. قبل ما عندك هردين هذا كيفو؟ Bon، هذا نفسه. لا لا ايمان، دير دير افتح معنا. ماشي كيف كيف دورتو، ماشي كيف كيف. Motif واحد اخر هذا. المهم فيه بزاف les couleurs و les motifs يتبدلوا. السعر تاعو 170,000، 170,000. مرحبا بكم. كالعادة توقيت العمل كالعادة. Les motifs كامل شابين. هذايا تاع طابل تاع نوامر، ما شاء الله. C'est bon خير دين. ها تعطينا couvre-lit تاع 170,000، couvre-lit تاع 170,000، double face 3 pièces. السعر 170,000، 170,000. عطينا خير. أنا نشد معاك، شد معايا إيمان. 170,000 double face، qualité شابة ما شاء الله. 170 3 pièces بمخايدو و double face، couvre-lit double face، سلعة شابة بزاف. ايوا les couleurs خير الدين، عطينا تشو les couleurs. كاين هذا زين، عطينا كاع les couleurs. حط فوق، فيه بزاف les couleurs كيما تشوفوا، الالوان كامل شابين، les couleurs تاعو كامل الله يبارك، les couleurs كامل ما شاء الله. صح الله يبارك. Bon c'est bon. Jeté تاع 50,000 للزوج، هي دخلت 50,000 للزوج، راهي كاينه، هي متوفرة. Les motifs كامل شابين. ال rose كاين في هذا motif كامل، les motifs تاعها شابين. ال gris فيها ال noir، فيها بزاف les couleurs. 50,000 زوج، 50,000 للزوج. مرحبا بكم. زيد خير الدين. Tapis cuisine، rideau cuisine كاين. Les motifs كاع ما شاء الله. 50,000، 25,000 الحبة، زوج ب50. صح، مخدة راهي كاينة، مخدة زوج ب100,000. مرحبا بكم. Papier cuisine راهو كاين. دخلنا هذا ال rideau، هذا ال rideau راهو كاين، شباب بزاف، عريض. السعر تاعو 270، 270. Bon ضايع في العريض ما شاء الله، و les motifs يتبدلوا. 270، 270,000. عندنا هذا تاع 55,000، عطينا خديه تاع 55 راهو كاين كيف كيف. Bon، les motifs فيه، les motifs و les couleurs يتبدلوا. 55,000، 55، 55,000. Les couleurs كاين فيه الباج، فيه بال marron، فيه بزاف les couleurs بال grenat. مرحبا بكم. نعاودو نذكركم عنوان المحل: بليده ولاد عايش، حي الجواجره، في ظهر البوسطه، في ظهر البريد. Bon، هاهم les couleurs تاعو. وعندنا هذا في ال gris كيف كيف. مرحبا بكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم.